مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا هاي المنتج قطرة بايو جنتا دروب، تحتوي مادتين: جنتامايسين للالتهابات وديكساميثازون. الديكساميثازون موسع قصبات وهمينه للتحسس مال العين. هاي تستخدم للحيوانات الصغيرة قطرة إلى قطرتين بالعين، والحيوانات الكبيرة 4 قطرات إلى 5 قطرات. هذا تستمر عليه للعين، مثلا تجبن العين، الجولاق، تستمر عليه لمدة 3 أيام. وهم تقدر تستخدمها للقطط والحيوانات الكبيرة 4 قطرات إلى 5 قطرات تحسس العين. وتقدر تنطيها بالحلق للطير حتى شنو يوسع القصبات إذا كان عنده اختناق، لأن الالتهاب تجبن العين هو تنفسية يضرب العين. تستخدمها يوميا، والله يحفظكم إن شاء الله.